بعدين لفيت بالشكل ده، سواء هاخد ايدي من جوه سواء هاخدها من تحت اهي من جوه وجيت هنا. خدوا معايا واشتغل. يبقى معاك اشكال كتيره لما تنزل تشرح او تعمل اختبار حزام اسود او الكلام ده، او تكون مدرب يبقى عندك تكنيكات تشرح بيها كتير وتعمل بيها حاجات. لو اتسالت مسكت من ورا سواء كاتيجوريز ولا مش كاتيجوريز، لو تحافظ على الفوتورك بتاعك انك انت تلف تقلب الخصم. ايه الاتني ده رقم واحد لازم لما يشتغل. فكره التخلصات اللي انت المفروض تبقى عارفها، ازاي تتخلص من المسكه النفسيه ونقطه ضعفها فين. لو عارف الكلام ده هتبقى سهل عليك مع الزحفه هتوصلك للنقطه اللي انت عايزها. بعدين الخطوه هتوصلك لنهايه التكنيك وتطلعك بره المشكله اللي انت كنت فيها. اوكي؟ شكرا.